الو. يا ستي، ايه المرة دي هتعملي لنا ايه؟ والله عم فكر اعمل كشري. كشري حتة واحدة؟ خليكي في التبولة فتوش الحاجات المهضومة اللبناني بتاعتكو دي. طب ايه رايك ان انا هعمل كشري وهيبقى اطيب كشري انت اكلته في حياتك؟ طب يا ستي يلا اما نشوف. هتشوف. انا ما بعرف اعمل كشري. اليوم رح نعمل اطيب طبق كشري ما حصلش. هنتكلم بالمصري عشان نخش في المود، ومش هياخد معانا اكتر من 15 دقيقة، وهنعمله في حلة واحدة بس. لو هيظبط معايا اكيد هيظبط معاكم. أنا ربا. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس بهيدي الطريقة منشان يوصلكن إشعارات بكل الفيديوهات الجديدة. يلا خلينا نبلش. أول حاجة الكوباية اللي أنا هستعملها معيارها هو نفسه معيار كوب من الأكواب والمقاسات المعترف بها عالميا في الطبخ. بس طبعا مش هتنزلوا تشتروا أكواب عشان تعملوا كشري. فلازم الكوباية اللي انتوا هتستعملوها مهما كانت تبقى هي نفس الكوباية اللي هتستخدموها في كل الوصفة عشان تظبط معاكم المعايير بالظبط. هي دي الحلة اللي احنا هنستعملها لعملان الكشري. هحط جوه الحلة كوباية من العدس البني او العدس ابو جبة، وانزل عليهم ب3 كوبايات من المية المغلية. ده هيسرع عملية السوى. حط جوه المية فص من الثوم ورشة من الكمون. اغطي العدس واسيبه يستوي على راحته بقى لغاية ما يبقى نص سوا. في الوقت ده طبعا مش هروح اتفرج على التلفزيون، احنا هنكمل. دي بتحضير البصل. عندي 4 بصلات متوسطة الحجم، هقشرهم وعايزة اقطعهم جوانح او جوليان. لازم تاخدوا بالكم وانتوا بتقطعوا البصل عشان حجم البصل لازم يبقى متوسط. لو كان رفيع جدا هيتحرق منكم في الزيت، ولو كان تخين مش هيستوي كويس ومش هيقرمش، هيتحرق قبل ما يستوي تماما. عشان كده لازم حباية البصل تبقى متوسطة. بعد ما اخلص من البصل هحطه كله في بولة، والبصل لازم يبقى متفك كله عن بعضه متفرفت كده. وحاول ان انا انقي الحبايات اللي هما كبيرة شوية واشيلهم على جنب عشان دول مش هينفعوا معايا. هحط البصل على جنب وبص بصة صغيرة كده على العدس اشوفه وصل لغاية فين. زي ما قلنا انا محتاجة العدس يستوي نص سوا بس عشان هيكمل سوا معانا في الحلة لما هنحط فوق الرز والمكرونة. كده العدس استوى تمام. هصفيه من المية بتاعته واغسل الحلة، وهكمل استعمال نفس الحلة معانا. وعلى نار عالية هحط كوباية كاملة من الزيت. هتقولولي كوباية كتير قوي. عارفة بس الكوباية دي هنستعملها للصلصة وللكشري وللدقة مع بعض. هحط معلقتين كبار من النشا فوق البصل واخلطهم كويس جدا، وما بعملش الحركة دي الا قبل ما انزل البصل في الزيت. وابتدي انزل البصل بالطريقة دي. مش عايزة احط بصل كتير في الزيت، خلي البصل كده براحته في الزيت تمام عشان يتقرمش معايا كويس جدا. بصوا لونه بقى حلو قد ايه. احنا لازم ناخد بالنا ان احنا ما نسيبش البصل يتحرق في الزيت عشان ما يديش طعم مر ووحش وهيبوظ لنا كل الكشري بتاعنا. هقلب تاني دفعة من البصل كده تقليبة صغيرة وابتدي بتحضير الطماطم. هعمل كروس على الطماطم كده زي ما عملنا في فيديو الراتاتوي، فاكرين؟ عشان عايزين نقشرهم. طبعا نبص على البصل، ما ننساش البصل. وهنحط الطماطم في بولة ونحط عليهم مية مغلية عشان ده هيساعد ان احنا نقشر الطماطم بطريقة اسهل. هحط الطماطم على جنب بقى يستريحوا، واكمل في تقليب البصل. كده البصل بقى جاهز عندي ولونه ذهبي حلو جدا. اتأكد ان انا شلت البصل كله من الزيت واحطه على محارم، وهصفي الزيت ده وارجع احط تلت من الزيت، تلت من الكمية في الحلة تاني، واضيف عليه معلقتين كبار من الزبدة. كده هنبتدي بتحضير الكشري. هضيف عليهم نص كوباية من الشعرية واستمر بالتحريك لغاية ما يبقى لونها ذهبي حلو كده زي الفل. وهحط عليهم كوبايتين من الرز. طبعا الامثل لازم يبقى رز مصري، بس انا ملقتش فبستعمل رز تايلاندي بالياسمين. الرز ده مش محتاج يتغسل او حتى يتنقع. هضيف عليهم رشة صغيرة من الكمون ومعلقة صغيرة من الملح. طبعا كان لازم احط معلقتين ملح عشان كوبايتين رز، بس هتشوفوا ليه ما كترتش ملح. دلوقتي هنحط عليهم كوباية من المكرونة الصغيرة دي بتاعت الكشري،
ونحركها كويس جدا مع الرز والشعرية. اهو شفتوا ليه انا ما استخدمتش ملح كتير؟ عشان هنستخدم مكعب من المرقة، وده اساسا فيه ملح كفاية. هنحرك كل المكونات مع بعض، هنضيف عليها العدس اللي هو مستوي نص سوا. يا سلام على الجمال. وهنحرك كل حاجة كويس عشان تتشرب النكهات. كل كوباية من الرز بتاعي هتاخد كوباية ونص من المية، فانا هحط 3 كوبايات من المية واضيف عليهم كوباية زيادة عشان اخد بالي ان العدس لسه هيشرب مية والمكرونة برضو هتشرب مية. وهحط على الوش شوية من المكرونة سباجيتي كده واوزعها كويس، واغطي الحلة واسيب المية تغلي شوية بس، وبعدين اتأكد ان المكرونة اتوزعت تماما واتغطت تماما بالمية. هغطي الحلة تاني واسيب الكشري يستوي على نار هادية لمدة ربع ساعة. في هذه الأثناء هنرجع للطماطم. بصوا بقت تتقشر سهل ازاي. هصفيها من المية وأقشرها بالطريقة دي. وهحط الطماطم في بولة وعايزة اطحنهم بالهاند بلندر او البلندر الكهربائي. اعصروا الطماطم زي ما تحبوا، المهم في الاخر يطلع لنا كوبايتين من عصير الطماطم. وهنجيب حلة صغيرة. استنوا، افتكرتوا ان احنا هنحط الطماطم فوق الكشري؟ لا، ما ينفعش. هنحط تلت التاني من الزيت، عليهم معلقة كبيرة من الثوم المهروس، هنضيف عليهم معلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة، معلقة صغيرة من الكمون، ومعلقة كبيرة من معجون الطماطم. وهنحرك كل حاجة مع بعض كده، ونضيف عليها ربع معلقة صغيرة من البهار الأسود. الريحة تهبل. هنحط عليهم الكوبايتين من عصير الطماطم اللي احنا عصرناهم فريش، عليهم معلقة صغيرة من السكر عشان تعدل حموضة الطماطم، ونضيف عليها معلقة صغيرة من الملح وورقتين من اللورة. ورقتين اللورة دول هيعملوا فرق كبير جدا بالطعم. وهسيب الصلصة تتسبك كده على جنب، وهبص على الكشري عشان شكله استوى. يا بص على الجمال. شوف الرز والعدس متفلفلين ازاي، والمكرونة مش متعجنة ابدا. حاجة تحفة. لا لا، لسه مش هناكل، استنوا، عايزين نعمل الدقة. هنحط اخر تلت من الزيت، عليهم معلقة كبيرة من الثوم، وهنضيف عليهم معلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة ومعلقة من الكمون. وهنحرك كل حاجة مع بعض، وننزل عليهم بكوباية من المية. بعد ما الدقة الجميلة بتاعتنا تبتدي تغلي شوية، هنشيلها على النار، وهنضيف عليها نص كوباية من الخل. لازم تضيفوا الخل بعيد عن النار، وإلا الخل هيبتدي يتبخر. بكده الدقة بقت جاهزة. هنرجع للصلصة. بصوا الصلصة حمرة وجميلة ومتسبكة وسميكة ازاي، زي بتاعت المحلات بالظبط، والريحة تجنن. هشيل الصلصة على النار واضيف عليها معلقتين كبار من الخل. هحرك الصلصة كويس جدا، وطبعا منساش ان انا اشيل اوراق اللورة. بكده تبقى صلصة الكشري جاهزة. ياه، واخيرا عايزين ناكل. يلا تعالوا نغرف مع بعض الكشري اللي احنا عملناه مع بعض في حلة واحدة. بصوا على الجمال. شوفوا الرز والعدس متفلفلين ازاي مع بعض، والمكرونة مش معجنة خالص. طبعا ما ننساش نزين الطبق بشوية من الحمص المسلوق، واكيد عليهم الصلصة الجميلة الرائعة اللي احنا حضرناها مع بعض. وما ننساش البصل المقرمش. انا بجد انصحكم ان انتوا تجربوا الوصفة دي، عشان بجد سهلة جدا وما خدتش وقت خالص. واكيد في الاخر شوية من الدقة اللي احنا حضرناها مع بعض. ايه رأيكم بقى؟ كشري ده ولا مش كشري؟ لا، تمام. وانا هرجع اشوفكم بفيديو جديد.